السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله بحول الله جبت هاد الجلابه نخدمها بهاد اللوينات، قلت ارا نشاركها معكم وتشوفوا هاد اللوينات كيفاش غادي يجيو في هاد اللون، هاد الموف وهاد البيج مصفر وهاد اللون pistache. هانتوما غادي تشاهدوا كيفاش غادي ندير لهاد الجلابه الخدمة. هاد الجلابه عندها هاد الرشيمه القدام في الصدر، الثوب مليفه، نتوما كتشاهدوا هاد المليفه الخامة ديالها مزيانه، ديك المليفه مزيانه. الجلابه راه فصلتها ورسمتها من القدام، غادي تجي فيها هاد السلته هابطة غير شوية على العنق، غير شوية. الجلابه غادي تكون مسدودة من القدام وهي راه دايزه فيها غير ديك الخياطة، ديك الخياطة راك تشوف رانا مطراسيها بداك الطباشير بالبيض. المهم ان شاء الله بحول الله انا بديت الخدمة. هاد الرسمة راه طلعت زوينة بصراحة بهاد اللوينات، هاد الموف وهاد المسكي وهاد ال pistache. خدمت هاد ال pistache درت به هاد العريشات، العريشات بحال الشكل ديال التدوار ديال المرمى، هما ماشي غير شوية ماشي بزاف. تيجيو هاد الوريقات شوفهم كيطلعوا في الخدمة، تنخدمهم مزيان، تنحاول نخلي داك الفراغ الوسطاني باش تجي الخدمة شوية عاطيه. وبالنسبة للسيدة حتى هي لا عجبها بغات تدخل فيها شي عقيق، غير داك العقيق داك المهرس ماشي داك الزمرد هو اللي غادي يجي في هاد الوريدات باش تجي وحده مقابله مع وحده. هاد العريش هذا كله خدمته بهادوك الوريقات. الثوب المليفه راه تيجي زوين في الخدمة، هو ماشي بحال المبروخه هكاك ما تيتقطعش فيه الخيط بزاف. هاد الوريقه هادي غادي نخدمها بهاد الشكل هذا. هاد العريشات كلهم المهم كلهم غادي نخدمهم بهاد ال pistache هذا، وعاد دوك الوريدات هادوك الوريقات الاخرين غادي نعاود ندخل فيهم الباج. هذا غير واحد العريش خفيف وهكاك وراه طلع زوين بصراحة. وانتم شوفوا في هاد الوريقات فاش تخدموا، شوف كيفاش تتبان فيهم الخدمة، تتبان فيهم الخدمة زوينة. غادي نعاود ان شاء الله نبدل الخيط ونعاود ندير باللون الاخر. سمحوا لي البنات شوية عيانه والله، ربي يرفع علينا هاد الوباء يا ربي. نخدم بهاد الباج بصراحة، هاد اللون هذا هو فاش دخل فيه هاد الموف وهاد الباج وهاد ال pistache عاد شوية فتحوه، حيت اللون شوية مغلوق ديال البليفه شوية مغلوق، وتيكون صعيب باش غادي تلقاي ليه اللون ديالو. اللون في اللون صعيب باش غادي تلقاه، تيكون شوية هاد اللون قاصح شوية ما تتلقايش ليه اللون خو نيت. قلت ارا ندخل فيه هاد اللوينات باش يفتحوه، ساعتي الحمد لله راه جاو فيه هاد اللوينات جاو زوينين. هاد العريش هذا هاد العريش بحال العريقه هكا تنديه رقيق، تنخدمو رقيق بين الوريقات والورده، تنحاول نخدمو رقيق باش نزدي به الخدمة باش تمشي الخدمة بحال باش. المهم هو العرش راه غادي في الوسط ديال الجلابه، في الوسط هابط شوية على الطوق، حيت هي مولاتها ما بغاش دير ليها شي خدمة من القدام، بغات تخليها غير هكاك، غير خياطة عادية، خياطة غير مجموعة غير بالماكينه، ودارت فيها هاد الرشيمه قالت باش شوية تفتح الثوب يتفتح شوية يبان. قلت ارا ندخل ليها فيه هاد الموف وندخل ليها فيه هاد ال pistache وهاد الباج المصفر. هاد الباج المصفر الصراحة تيجي هو زوين، وهاد الباج المصفر واخا تخدميه حتى مع المبره، الا كانت المبره بالكرونه سبحان الله ولا بالكحل تيبانو بحال الصم، هو راه غير حرير. هانتوما تتشوفوا خدمت يد هذيك الوريده. دابا غادي نعاود تاني نخدم بهاد الموف، غنخدم بهاد الوريده الاخرى اللي مقابله معاها. نتوما البنات واش كتسمعوا الشتا؟ تبارك الله راه اليوم ضل النهار كله وهي كتصب، الله يعطيها لينا على قد نفع يا ربي. هاد الموف هذا واخا هكاك راه جا زوين في هاد اللون هذا. تنصحكم باش ديروا هاد الموف في هاد اللون، راه تيعطي شوية ليه، تيفتحو شوية، ما تيخليش داك اللون مغلوق، حيت هو اصلا هاد اللون ديال الجلابه مغلوق، وراه درنا ليه هاد اللوينات راهم شوية بعدا كنفتحوه وخلاو شوية يعطي منظر، وتبان الخدمة فيه، تبانت فيه ترشمه وبانت الثوب فاش دخل فيه هاد الموف. هاد الورده كلها خدمتها غير بالوريقات، وخليت لها غير داك الوسط ديالها اللي حاولت دخلت فيه على شكل قليب، ودخلته بالباج باش فتحت هذاك الموف. دابا فاش تدخلي لون في لون ضروري خاصك تدخلي ليه واحد اللون اخر اللي غادي يفتحو باش يبقى تبان الرسمة ويبان حتى اللون، ماشي حيت هو لون مغلوق. ندخل مثلا دخلت هذاك الموف نخليه غير الموف وحده، ضروري ندخل شي لوين اخر. داكشي علاش دخلت داك الباج في الوسط ديال الموف باش تبان الورده شوية تعطي. نتوما غادي تشوفوا فاش غادي نكملها وتشوفوا الباج فاش دخل الوسط ديالو، داك فاش دخل وسط الموف تشوفوا كيفاش بانت الورده. هنايا البنات تنخدم بحل 6، راه رجلي دابا ركبتي هي اللي كتخدم، تنحاول نوسع العرض شوية ونعاود نسدو، نوسع ونعاود نسدو باش تجي عاطياني هاد الدورة هادي، وتيجي حل 6، متبقاش تبان الخدمة غادية نيشان. ماشي بحال في الاول فاش خدمت هذاك بحال العريش بحال الخطيط غادي، لا دابا هنا تندير حل 6 بركبتي باش كنخدم، وكنحاول نحل شوية العرض ونعاود نسدو. تنجيب لهاد الوسط هذا ديال الخياطة وتنحاول حتى هو ندخل فيه الخدمة باش نخبي هذيك الخياطة باش ما تبقاش تبان هذيك الخياطة وسط الطرزه ديال الثوب، غير الزديه ديال الثوب، ما راه ماشي المهم راه واخا خياطة، المهم غير الزديه ديال الثوب راه ما فيهاش شي حاجة، راه غير مجموع غير بالماكينه، جمعتها غير بالماكينه عادية. راه الاذواق البنات تتختلف، راه كل واحد الذوق ديالو، كل وحده كيفاش هي تتبغي الخدمة، كل واحد. المهم انا غير اللي عليا نخدم ونحاول ناسق الالوان، ونحاول كاين شي حد اللي هو اللي تيفرض عليك اللون، مثلا تيقول لك داير هذا اللون، انا نحترم الراي ديالو، ما عندي ما ندير. السيدة اللي اختارت الالوان ديال راسها راه تنخدم بهذوك الالوان اللي اختارت هي. تنحاول نخدم بالموف كامل حتى نسالي الموف، عاد ندخل اللون الاخر باش ما يجونيش، باش ما نبقاش نخدم مثلا هاد العريش وحده ونعاود نحيد اللون ونعاود نركب اللون الاخر. تنحاول تنسالي بهذاك اللون اللي انا خدامه به، تنحاول تنكمل به داكشي اللي خصني نخدم، وعاد تندخل اللون الاخر وتنقي باش ما تبقاش ليا الخدمة تبان ليا الخدمة قدامي انا ما هياش. دابا انا غادي ندخل هذاك الباج في وسط هذيك الوريضه باش يبان، نخدم به بعدا في الاول هاد الوريقات اللي غادي يجيو في جنب هذاك العريش اللي غادي طالع بحل سد. تبارك الله يا البنات، اليوم ضل الشتا تبارك الله، بيت البارح بالليل وضل اليوم، الحمد لله والشكر لله، اعطاها لينا على قد نفع يا ربي، ورفع لينا هاد الوباء. هاد الملفه البنات راه تجي فيها الخدمة زوينة، الملفه تتعجبني انا نخدمها، تتجي فيها الخدمة متقونه وزوينه، مبياله كانت المرمى مزيره مزيان، تتجي فيها الخدمة ميته. هانتوما تتشوفوا راه انا ما صالحه الخدمة ما والو، هانتوما باقا لاصقه في المرمى وانا باقا خدامه، وكتتبان لكم الخدمة غادية متقونه الحمد لله. تنخدم بالخدمة متقونه وباخلاص، ربي ما يخيبنيش انا. ما مهم انا تيعجبني انا الكليانه تمشي راضية على الخدمة وتمشي الخدمة عاجبها، ماشي مشكل. هو الانسان الواحد اللي حط عندك البياسه ديالو خصو يمشي راضي بالخدمة وتعجبو الخدمة. تعجبني انا الخدمة تكون متقونه. هاد الملفه راه تيجي فيها التعمار، تيجي فيها الخطفة، تيجي فيها الخدمة متقونه. دائما البنات تنوصيكم فاش تكونوا تخدموا تحاولوا ما تزربوش في الخدمة، تقلوا يديكم في الخدمة وتقلوا يديكم في العرض، ما توسعوش العرض بزاف. والخدمة تمشي غادية بشوية باش تجيكم الخدمة متقونه وتجي الخدمة عامره. ضروري الواحد خاصو يخدم غير بشويه، ماشي تمشي غاديه. انا راه باستطاعتي انني انا نبرك على الكسر وندير الماكينة ونمشي بالزربه نكمل الخدمه، ولكن انا تنبغي نخدم بشوية باش تجيني الخدمة تبان ليا الخدمه، انا نكون انا خدامه في ديك الخدمة وراضيه بها. دابا هاد الخنيجر انا خدمته بهاد اللون، بهاد الخضير هذا ولا pistache ولا، انا حاولت ندخلو في الثوب حيت هو فاش تبقاي مركزه في الثوب كتشوفي فيه بحال تيبان لك فيه هذاك الخضير. انا ما لعبت على اللوان اللي فاش نبقى مركزه في الثوب تنشوف فيه، تنلعب على اللوان اللي هما في الثوب. هانتوما البنات فاش غادي تخدم هاد الخنيجر، شوفوا الطريقة ديال الخدمة ديالو. تنحاول نخدم على اتجاه واحد، ما نبغيش نبقى ندور في المرمى باش تجينا الخدمة بحال بحال. هانتوما البنات لا عجبتكم القناة ديالي وعجبكم هذا المحتوى اللي تنحط لكم، ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، وما تنساونيش بارطاجيو الفيديو مع حبابكم باش تزيد القناة القدام. ومازال ان شاء الله غادي نعطي الكثير ان شاء الله بحول الله. وتنشكركم بزاف بزاف، وتنشكر جميع الناس اللي التحقت بالقناة ديالي. تبارك الله عليكم البنات، وخليتكم على خير. وتابعوا هاد الصور تاع الاخر، هاد الرشمه ها هي ديال القدام، وهادوك اللي في الجناب ديال الرشمه راهم الكمايم. انا درت ليها العريش، هذا راه العرش درتو في الكمام، درتهم في الكمام في الدراع، وهذا رشمه في القدام. وخليتكم على خير ومع السلامة.